السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، يا رب تكونوا بألف صحة وعافية. النهارده هنبدأ نشرح البوتنشيومتر أو ممكن نسميه الانكودر. إيه هو؟ إزاي بقدر أوصله؟ إيه أسلوب استخدامه؟ إيه الكود بتاعه؟ يلا بينا. دلوقتي عندي البوتنشيومتر على الصفحة الرسمية بتاعت شركة أردوينو. إن البوتنشيومتر هو ميكانيكال ديفايس. كل اللي بيعمله ان هو بيديني قيم مختلفه من الريزيستورز. القيم ديت انا بقدر اقراها عن طريق اي بنايه في الاردوينو، فبتديني قيمه معينه بتكون من 0 ل 1023. هنا عامل مثال صغير لتوصيل البوتنشيومتر مع شويه ليدات. بيقدر ان هو يتحكم في شده الليدات ديت عن طريق البوتنشيومتر. كمان نقدر نقول ان توصيل البوتنشيومتر الى حد ما هو مختلف شويه عن بقيه السنسورز، او يعني نقول متشابه احسن، بس هو في شويه اختلافات فيه. ادي عندي البوتنشيومتر بتاعتي بيكون فيه 3 بنات. اول بنايه عندي بتكون بتوصل بالكهرباء بالفولتج، والبنايه الاخيره بتاعتي بتكون متوصله بالجراوند، وعندي البنايه في النص بتكون دي الاوتبوت بيسموها الويبر كونكشن. البنايه ديت هي دي اللي بتوصل بالسيجنال بتاعتي، ودي بتوصل عادي بالكهرباء ودي بالجراوند. دلوقتي بقى هنبدا نتعرف على الكود بتاعنا. ببدا الاول اعرف البنايه بتاعه البوت بن ان هي تبقى A0 البنايه بتاعت البوتنشيومتر. بحط قيمه اوليه للفاريبل اللي انا هبدا اخزن جواه قرايه البوتنشيومتر، فبديله 0. في الفويد سيت اب ببدا اكتب سيريال دوت بيجن 9600، ده البود ريت بتاعتي عشان اقدر اطبع. في الفويد لوب عندي ببدا اسجل القرايه بتاعت البوتنشيومتر على اساس ان هي تبقى انالوج جوه فاريبل اسمه بوت فاليو. بعد كده ببدا اطبع قيمه الفاريبل دوت القرايه بتاعتي. بعد كده بعمل ديلي 100 ملي سكند ما بين كل قرايه والثانيه. دلوقتي هنبدأ نرفع الكود بتاعنا. نفتح دلوقتي السيريال مونيتور، نبدأ نشوف قيمة البوتنشيومتر تبدأ تختلف معانا اهيت. كل ما الف كل ما تبدأ القيمة تبدأ تختلف معايا. هبدأ ارجع تاني لحد ما اوصل للصفر. وبكده نبقى وصلنا لنهاية الفيديو، وإن شاء الله نشوفكم الفيديو المرة الجاية. كان معاكم مهندس محمد عباس، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.